Salam alaikum shabab. D'abord, غادي نشوفوا le 9e type d'argument, c'est l'argument par analogie. يعني الحجة باستخدام التشبيه. L'analogie, c'est la mise en relation de deux objets, de phénomènes, de situations qui appartiennent à des domaines différents, mais font penser l'un à l'autre parce que leur déroulement, leur aspect présente des similitudes. يعني قال لك هنا التشبيه هو يعني وضع علاقة بين شيئين أو دو فينومين يعني جوج ديال الظواهر دو سيتوياسيون يعني جوج ديال الحالات qui appartiennent à des domaines différents اللي كيكونوا كينتميو لمجالات مختلفة mais font penser l'un à l'autre لكن كل واحد فيهم كيكون كيفكرنا في الآخر علاش؟ Parce que leur déroulement, leur aspect présente des similitudes. علاش؟ حيت كيكون عندنا السياق ديالهم والظهور ديالهم كيبين لنا واحد الأوجه ديال التشابه. غادي نحاول نعطيكم يعني اكزامبل في الأخير باش غتفهموا مزيان. OK? L'argumentateur, pour faciliter rapidement la compréhension, met en relation deux domaines différents. Fait appel à une image, c'est comme à un récit ou à une fable. يعني داك المجادل باش كيحاول يسهل الفهم بسرعة كيحاول يعطي واحد العلاقة بين جوج ديال المجالات مختلفة وكيحاول يعني يستخدم كيحاول ينادي على واحد الصورة اللي كتكون عند لو ريسيبتور يعني كيحاول يستخدم واحد ليماج كاينه عند الريسيبتور على شكل قصة أو حكاية. نشوفوا ليكزامبل. Le rôle principal de l'acupuncture, médecine traditionnelle chinoise, est de régulariser les différentes énergies du corps humain. يعني قالوا لنا هنايا على أن الدور الأساسي ديال الوخز بالإبر اللي هو عبارة عن طب تقليدي صيني هو تنظيم مختلف الطاقات ولا الطاقات المختلفة ديال جسم الإنسان. On peut la comparer à un système de canalisation des eaux sur une rivière يعني قال لك كنقدروا نقارنوه مع واحد النظام ديال تنظيم المياه في النهر. Lorsqu'il y a un surplus d'eau à un endroit donné de la rivière, on doit ouvrir les valves de certains barrages afin de laisser descendre le niveau d'eau à un niveau acceptable. يعني قال لك ملي كيكون عندنا واحد الفائض من المياه في شي نقطة معينة من النهر كيكون كيخصنا نحلو لي فالف يعني بحال الروبيني كبير اوكي كيخصنا نحلو واحد الصنبور ولا الصنابير ديال لي باراج ديال السدود ديال بعض السدود علاش afin de laisser descendre le niveau d'eau à un niveau acceptable يعني باش كنحاولوا نهبطوا المستوى ديال المياه الى مستوى مقبول. يعني ملي كيكون عندنا واحد النهر عمر بزاف وفاض بالماء اش كنحاولوا نديروا كنحاولوا نحلوا لي فالف يعني الروبينيات ديال بعض السدود باش المستوى ديال المياه ديال النهر كيحاول يهود مفهوم كيحاول يهود لواحد المستوى acceptable à un niveau acceptable. De même, lorsqu'il y a manque, il faut canaliser l'eau pour en obtenir suffisamment. Le système de barrage sert à régulariser le flux des eaux lorsqu'il y a un manque ou un excès. يعني قال لك نفس الشيء ملي كيكون عندنا واحد النقص كيكون كيخصنا نوجهو يعني داك النظام ديال السدود اوكي ديال تنظيم الماء باش نحصلوا على الماء الكافي الا كان عندنا النقص في النهر. اشنو كنديروا يعني بحال قلتي كنسدوا دوك لي فالف ما كنخليوش الماء يتكب. Le système de barrage sert à régulariser le flux des eaux lorsqu'il y a un manque ou un excès. يعني النظام ديال السدود كيسمح لنا باش ننظموا التدفق ديال المياه ملي كيكون عندنا واحد النقص او واحد الزياده في النهر. L'acupuncture joue
le même rôle en tant que régulateur des différentes fonctions de l'organisme humain. يعني الوقت بالإبر كيكون كيلعب نفس الدور. يعني كيكون بحال منظم ديال مختلف الوظائف ديال أعضاء الجسم ولا ديال أعضاء الإنسان. Elle dispense l'excès. كيكون كيحاول يوزع داك الفائض في الطاقة. Remplit le manque. كيحاول يسد داك النقص. Le tout en équilibrant la circulation de l'énergie interne. ومع أيضا كيحاول يدير الموازنة ديال تدفق الطاقة الداخلية. هذا هو الدور ديال الوخز بالإبر لاكوبونكتور. هنا اشنو كنلاحظوا في هذا ليكزامبل؟ كنلاحظوا باللي استخدمنا ارغيمون باغ لانالوجي، يعني واحد الحجه باستخدام التشبيه entre deux domaines، اوكي، ولا entre deux phénomènes. يعني خدمنا هنايا بجوج ديال المجالات. المجال الاول اللي كان خاص بلو دومين ميديكال، مجال طبي اللي كيتعلق بهذا الوخز بالابر، وايضا حاولنا نشبهوه بالسدود، يعني لي باغاج مع لي ريفيير مع الانهار اللي هو متعلق بمجال اندستريال، يعني مجال صناعي، كيفاش كنديروا التوجيه ديال المياه في السدود. هنا كما كنلاحظوا كاين واحد اوجه التشابه بين الوخز بالابر وبين طريقه التوجيه ديال المياه في السدود ولا في الانهار. دونك هنايا كنلاحظوا بلي كاين عندنا اوجه التشابه بين لاكوبونكتور يعني الوخز بالابر ومن بين لو نيفو دو سور اون ريفيير، يعني مستوى المياه في الانهار. L'analogie sert donc à illustrer، يعني التشبيه كيكون كيخدم لينا كيعطينا التوضيح en utilisant des éléments d'un domaine connu du récepteur pour faire comprendre des éléments d'un domaine inconnu. L'analogie a une fonction de vulgarisation et d'explication. يعني التشبيه هو كيكون كيلعب لينا واحد الدور ديال التوضيح باستخدام يعني واحد العناصر ديال شي مجال كتكون معروفه عند الريسيبتور، عند المستقبل. بحال حنايا دابا فاش عطينا وخز بالابر ما غاديش يكونوا كيعرفوه الناس بزاف، دونك باش نبسطوا الفكره ديالته استخدمنا مستوى المياه في الانهار باش pour faire comprendre des éléments d'un domaine inconnu، يعني باش كنحاولوا يعني نبسطوا الفهم ديال العناصر ديال المجال الغير معروف بحال الوخز بالابر. l'analogie a une fonction de vulgarisation، يعني التشبيه هو عنده واحد الوظيفه ديال التعميم باش كنعمموا الفكره على عند جميع الناس، et d'explication، وعنده ايضا الوظيفه ديال الشرح. Le dernier type d'argument que nous avons dans cette partie est l'argument par les valeurs، يعني الحجة باستخدام القيم أو المبادئ. L'argumentateur invoque des valeurs qui correspondent à ce qui est beau ou bien pour une société donnée. Par exemple, la justice, la liberté, la solidarité, la honnêteté, etc. يعني قال لك على أن المجادل كيكون كيدير ولا كيستخدم القيم اللي كتكون كتوافق ما هو جميل أو جيد بالنسبة لمجتمع، بالنسبة لواحد المجتمع. باغ اكزومبل يعني كيقدر يستخدم القيم ديال لا جوستيس، يعني قيم ديال العدالة، لا ليبرتي الحرية، لا سوليداريتي اللي هي التعاون، لا اونيتيتي اللي هي الصدق إلى آخره. على سبيل المثال par exemple une des valeurs principales de l'islam c'est le bienfaisance envers ses parents، يعني أحد القيم الأساسية في الإسلام هي الإحسان للوالدين. دونك هذا c'est un argument par les valeurs. دونك الشباب نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. كان عندكم شي أسئلة شي اقتراحات يمكن لكم تخليهم لي في كومنتير، وإلى فيديو مقبل بحول الله. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك، اوكي، راه كيشجعنا على تقديم المزيد. شاركوا الدروس مع الاصدقاء ديالكم، ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول